السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كيما عودتكم تجيكم بجديد، هذا الخطرة من العيار الثقيل جديد هذا. toujours راح نبداو لكم بعد العيد، هذا راح يكون toujours des promos في les chambres تاع محلات اثاث ثقة. la chambre الثقة راهي جاتكم، بصح جاتكم حاجة شابه، حاجة اللي راح تفرحكم، حاجة اللي راح تكون toujours سند ليكم. قبل ما نبداكم بهذه الحاجة راح نقول لكم نهاركم مبروك toujours في محلات اثاث الثقة. نبدا لكم ب la chambre تاعنا، la chambre هذه اللي راهي ولات promotion بعد ما كانت 16 مليون و800 وحدها، اليوم راهي ولات 16 مليون و800 ويعطيك pack تاع ست صوالح. pack هذا اللي راح يكون مغري مغري وراح يفيدك في جيبك 100%. نبدا لكم بال chambre هذه، ال chambre هذه اللي مخدومة كامل بال bois rouge. ال chambre هذه اللي bien finie simple، خدمنا لكم فيها design اللي هنايا باش يجي كادر تاعها bien fini ما شاء الله. فيها trois portes coulissantes، البيبان منزلقين. نبدا لكم بال milieu تاعها اللي مخدوم ثاني un design كيما راك تشوفوا ف le haut تاعها، وعندنا لكم هنا l'incision في الزجاج. même البيبان من هنايا sur la gauche هاي ليك ديكور، ودرنا لكم le bas تاعها هاوليك من تحتها عالي على الارض، حاب يقول المراة تقدر تسيق. ندخلوا دوكا l'intérieur تاعها، فيها اربع دفات، واحدة زوج ثلاثة اربعة، اربع طاجيرات والخمسة من تحت. ترفد حاجة ما شاء الله bien finie bien finie. هذه la chambre toujours من صنع محلات اثاث ثقة. للذكر نشكروا كامل عمال اللي راهم toujours في المسالة تاع اثاث ثقة، اللي راهم toujours واقفين بالمجهودات تاعهم باش يفينيو لكم la chambre 100%. مخدومة كامل bien finie. عندكم هنايا dressing وين تعلق المراة، وفيها طاجيره. côté droit تاعها كيف كيف la finition، و bien sûr لداخل اربع دفات، واحدة زوج ثلاثة اربعة والخمسة من تحت. نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها اللي خرج ما شاء الله، خرج bien bien décoré bien bien fini. خدمنا لكم capitonnage تاعها كامل في ال gris. L'encadrement تاعها قدامكم تاع le lit، حاجة اللي bien finie. شوف la finition الله يبارك، شوف ما شاء الله، شوف شوف chambre اللي راح يفرح بها ال client تاعنا، اللي تاعنا اللي فيه 160 في العرض والطول تاعو 190. Petit dossier تاعها toujours bien fini، ها petit dossier تاعها anti-tache. خدمنا لكم هنايا des pierres كامل بالنحاس. نروحوا les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها اللي درنا لكم قاعدة تاع رخام من الفوق faux marbre. شوف خير من قاعدة زجاجيه هذه la finition، شوف حاجة كما يقول لك bien finie. درنا لكم هنايا la chambre toujours pied gazelle، هذه la chambre اللي عندها les pieds تاعها gazelle. وعندكم هنا tiroir، tiroir هذايا راهو glissant، tiroir glissant. كي نقولوا glissant صور لي لهنا اخي glissant، هاي لي tiroir glissant لي bien fini. نروحوا la coiffeuse، la coiffeuse اللي خرجت تحفة تحفة ما شاء الله. خدمنا لكم ثلاثة مرايات ovales، ودرنا لكم toujours la finition décor كيما راح تشوفوا في ال chambre، راح تشوفوا في le lit، راح تلقاه في la coiffeuse ديالها. هنايا خدمنا لكم deux tiroirs maquillage، قاعدة زجاجيه من الفوق toujours بال faux marbre. وعندكم هنا les tiroirs، deux tiroirs منه و deux tiroirs منا، toujours coulissantes، حاب يقول منزلقين. Le pied gazelle toujours حاضره في la coiffeuse ديالها. في الاخير خوتي نذكركم ان هاد la chambre اللي كانت 16 مليون 800 وحدها، اثاث ثقة حابة تكرمكم، حابة تفرح العائلة الكبيرة تاعنا المتابعين الاوفياء. راهي disponible في محلات، هذه la série جديدة اللي راح تكون disponible في محلات اثاث ثقة من اليوم. حاب يقول حتى la fin du mois، حاب يقول le 1er juin راح ينتهي العرض تاعها. بعد ما كانت 16 مليون 800 وحدها، راهي 16 مليون 800. واش نعطيك معاها؟ matelas D 30 premier choix، حاجة bien finie، toujours كيما يقول لك بالثقه. ونعطيكم معاها semi coffret تخبي فيه صوالح، c'est deuxième garde-robe تاع المراة. ونعطيكم معاها porte-manteau، porte-manteau هاوليك. ونعطيك معاها البوف، ونعطيك معاها زوج مخايد باللاواط مع المسند تاعو. واش نقول لكم خاوتي؟ ان شاء الله هذا العرض راح يكون مغري، راح يكون اللي يستفادوا منه من دوك بالبركة عليهم. اتصل، abonner، commenter. النقل والتركيب 58 ولاية من محلات اثاث ثقه. واش نقول لكم في الاخير؟ نحن الاصل والباقي تقليد. مرحبا بكم، واخر الكلام سلام.